مساء الخير عليكم كلكم، منورينا ومبسوطين ان احنا دايما معاكم. اتفضلي. Welcome to everyone. Thanks so much for joining us today. We look forward to discussing with you any new updates that we have regarding immigration and to answer some of your questions this afternoon. عاملين ايه كلكم؟ يا رب كلكم تكونوا بخير. عايزين نتكلم النهارده عن حاجات كتير. المره اللي فاتت احنا قلنا لكم ان في انترفيوهات كانت جات للناس اللي مقدمين لهم في جون، كان جالهم انترفيوهات. المره اللي فاتت انا قلت ان الانترفيوهات دي كانسلت. في الحقيقه بداوا يعملوا ريسكادول تاني لمواعيد المقابلات دي، فبدانا نستلم مواعيد مقابلات تاني. which is perfect. يعني الناس اللي هي اللي مقدمه جديد بدا يجي لها المقابلات مره تانية. بدا الناس اللي كانسلت بعض منهم بدأ يجيله مواعيد للمقابلات تاني. هم على فكرة يا جماعة ما كانش كل اللي مقدم في شهر 6، يعني اللي كان جالنا مقابلات ليهم اللي مقدمين في يوم 1 2 3، يعني كان ناس قليلة جدا جدا جدا. النهاردة هنتكلم معاكم على كذا حاجة. اول حاجة طبعا زي ما قلت يا جماعة، في ناس بتتصل بتحرجنا بالاتصال، يعني بتتصلوا برد احنا جايين نجيب ورقة ايه من الكنيسة، نجيب يا جماعة طالما انتوا في مصر احنا ما نقدرش ان احنا نجاوب عليكم ونقول تجيب ورقة ايه من الكنيسة. احنا قلنا الطلبات بتاعه الاوراق المطلوبه لقضيه اللجوء قبل كده، الطلبات دي للناس اللي موجوده جوه الولايات المتحده. ورقه الكنيسه دي بتبقى شهاده تزكيه للناس برضو اللي موجوده هنا، هم اللي احنا بنقول لهم الكلام ده. مريان عرف لنا الناس اللي موجوده بره امريكا اللي بيبعتوا لنا كل يوم يقولوا لنا احنا عايزين نيجي او احنا عايزين نقدم قضيه لجوء واحنا بره امريكا. هل هم يقدروا يقدموا على القضيه هم بره امريكا ولا الوضع عامل ازاي؟ No. As we've said before, you need to get a visa to come to the U.S. And then once you're here, if you'd like to give us a call, we're happy to talk with you and to see if there's a way for you to stay, if that's what you desire to do. Depending on your circumstances, we're happy to talk with you, but that's once you come to the U.S. How you get here, it's up to you. It's not something that we can control or assist you with, but we're happy to talk with you once you're here. طيب زي ما قلنا طول ما انتوا موجودين بره امريكا يا جماعه احنا ما بنقدرش نساعدكم خالص في موضوع ان انتوا تعملوا لجوء من بره. ما نقدرش ان احنا نساعدكم ان انتوا تيجوا بفيزا او يعني هتيجوا هنا ازاي، دي حاجه احنا ما بنقدرش نساعد فيها. لما بتوصلوا هنا ما نقدرش نقول لكم هتعملوا الهجره ازاي، هتهاجروا ازاي. لما بتوصلوا هنا وبتدخلوا جوه الولايات المتحده بنحاول ان احنا لما بتكلمونا وبيكون عندكم سبب يخليكم تقعدوا هنا بشكل قانوني، احنا طبعا بنحب ان احنا نساعدكم. عايزه اقول حاجه في البدايه، ان احنا مكتبنا في كاليفورنيا، في اورنج في كاليفورنيا، ولكن احنا بناخد قضايا في كل الولايات. عايزه اتكلم في الاول، نتكلم عن الناس اللي ناس كتير بيتصلوا يقولوا احنا متحولين محكمه وكنا مع باراليجال او كنا مع محامي تحولنا محكمه، المفروض نعمل ايه؟ قبل كده اتكلمنا في الموضوع ده، قلنا اي حد ريفير تو كورت لازم تشوفوا محامي، واحنا بيشرفنا طبعا ان احنا نساعدكم. الناس اللي بتبقى عندها قضايا محكمه بيشرفنا ان احنا نرد على اسئلتكم من غير اي استشاره. مفيش كونسلتيشن، المكتب عندنا ما بيتشارجش كونسلتيشن لا للمحكمه ولا للنيو اسايلم. لكن الحاجات التانية اللي هي بتبقى كومبليكيتد واسئله كتير وعايزين نسال عن الاي 2 وعايزين نسال عن الحاجات دي بيبقى فيه استشاره مدفوعه للمكتب. بنحاول نرد على اسئلتكم على قد ما بنقدر، بس زي ما قلنا لو سمحتوا الناس اللي بتبعت تسال نيجي ازاي او هتعملوا لنا ايه او نجيب اوراق ايه واحنا جايين، الكلام ده غير قانوني ليكم ولينا. يعني ما تقدرش ان انت تسال وانت في مصر انا داخل سياحه هجيب اوراق ايه عشان اعمل لجوء، يبقى انت جاي بنيه اللجوء، يبقى انت في حاجه فراد في الورق بتاعك. لازم نيه اللجوء دي بتبقى وانت جوه الولايات المتحده، والا وانت جاي من المطار لازم تقول للاوفيسر انا جاي اقدم لجوء لو انت جاي ناوي اللجوء. فلو سمحتوا يا جماعه ما حدش يعني النهارده حد كلمني فقلت له انا مش هقدر ارد على الاسئله الاوراق اللي هتجيبها ايه من مصر وانت جاي لان انت لسه مش موجود. طب معلش نكتب ايه في ورقه الكنيسه؟ طب معلش فانا اسفه، انا بيبقى نفسنا نرد بس ما بنقدرش ان احنا نرد. طيب مريان قول لنا معنى اللجوء ايه؟ اتفضلي. What is asylum? Asylum is requesting that the U.S. government give you protection from your country, that if you return to your country, you're in fear of bodily harm and or death. So if you have a reason for asylum, which could be
religious persecution, FGM, which is the female circumcision, political reasons. You might be part of a political party or a movement that's against the government, domestic violence, and other issues. Homosexual or bisexual, atheist, a non-believer, a Muslim, a minority Muslim, depending on the type of Muslim you are, in a majority Sunni or Shia. There's those types of issues that can be considered reasons to ask for protection against your government and that you cannot return to your country. تمام. يبقى اللجوء معناه طلب الحماية، ان انت بتبقى جوه الولايات المتحدة الامريكية وبتطلب ان انت تقدم على طلب حماية لان انت خايف ترجع بلدك لاسباب، سواء انت تعرضت للعنف في بلدك او هتتعرض للعنف في بلدك لو رجعت، العنف او الموت او القتل بناء على السبب اللي انت جاي تقدم عليه اللجوء، سواء سبب ديني لو انت مسيحي في دولة اسلامية، بسبب العرق او اللون لو انت ابيض في دولة كلها سود، او لو انت اسود في دولة كلها بيض، دي برضو بتبقى بناء عليها تقدر تقدم الطلب الحماية. لو انت ست اتعمل لك الختان او خايفة على بناتك من الختان، وزي ما قلنا يا جماعة دايما الناس بتسأل ايه هي ولايات الدائرة التاسعة، بقول لهم يا جماعة قلنا في اللايفات ولايات الدائرة التاسعة ألاسكا، كاليفورنيا، نيفادا، أريزونا، هاواي، أورجان، واشنطن ستيت، دي ولايات الدائرة التاسعة، ودي الولايات اللي بيبقى فيها قضايا الختان كويسة قوي. بالنسبة لنيويورك ونيوجيرسي وشيكاغو وأرلينغتون فيرجينيا الختان فيها كويس، بس لو عندكم بنات، يعني لو في بنات خايفين عليهم من الختان. لكن لو انت ما عندكيش بنات، عندك 100 سنة حصل لك العملية دي وانت صغيرة خالص، قاعدة في ولاية من ولايات الدائرة التاسعة، القانون بيقول اللي حصل له الموضوع ده من حقه اللجوء. طب خايفة على بناتك من الختان بس وانت ما عندكيش الختان واهل جوزك عندهم الختان، هقولك برضو تعالي ولاية من ولايات الدائرة التاسعة، في قانون هنا بيقول ان لو انت خايفة على بناتك ان هم يتعرضوا للضرر بسبب الختان، او من حقهم ان هم ان انت تقدمي اللجوء وبتاخدي الحماية بناء على خوفك على اولادك ان هم يتعرضوا للضرر. قلع الحجاب وده بيبقى سبب ديني، كنت لابسة الحجاب وقلعتيه فده عرضك للإيذاء سواء الجسدي او النفسي. دومستيك فايلنس اللي هو لو الزوج بيعنف زوجته، اللي هو بيضربها بيهينها، لو الاهل بيضربوا او بيهينوا اولادهم سواء ولد او بنت، سواء الاب او الام او الاخ او الاخت او العم او الخال، مش شرط حد معين. لو انت هوموسيكشوال او بايسيكشوال، وانا يعني اكيد كل واحد عارف معنى الكلمه دي لو هو عنده الموضوع ده. لو انت مش مؤمن بربنا خالص، كنت مسلم او مسيحي وبعد كده بقيت ملحد، كل الحاجات دي بتعرضك للإيذاء في بلدك، فمن حقك بناء عليها تقدم على طلب اللجوء. عايزين نعرف الأوراق المطلوبة ايه للجوء، عشان يا جماعة انا بعد اذنكم اللي هيتصل من بره امريكا ويسأل احنا مش هنقدر نرد. الكلام اللي احنا بنقوله ده للناس اللي موجودة في امريكا، موجودين هنا بأي نوع من انواع الفيزا، اي نوع، وعايزين يقدموا طلب لجوء. ايه الأوراق المطلوبة للجوء سواء بالنسبة of course is general information. Every case has specific things that we'll be requesting, but this is just to give you a general idea of what is necessary. So of course your passport, your visa that brought you here, your I-94, if you're married, your wedding certificate, if you converted to Christianity, your baptism certificate. Depending on your situation, we often need, if you were baptized, we need those pictures depicting that. If you have children that are applying with you or your spouse, also we need their passport information. So the papers are many, and of course everything is dependent, of course, as I said, on each specific case, but it's a general idea for what is necessary. طيب خليني انا اقول لكم ايه الاوراق، برضو اشرحها اكتر شوية عشان بالعربي. بالنسبة للناس اللي هم لو انت جاي اصلا مسيحي في دولة اسلامية وتعرضت للاضطهاد، لو عندك تقارير طبية او حصل لك ضرب او اعتداء، ياس بناخدها. لو قلت لي انا هجيب محضر شرطة او كده، احنا ما بنحطش محاضر الشرطة دايما في القضايا بتاعتنا او في الملفات وما بنحبش. ولو انت هتقول لي انا هعمل تقرير طبي عشان اجيبه لكم، مش عايزينه، لازم يكون فعلا انت ضربت او تعرضت للايذاء عشان وفعلا عندك حاجة حقيقية عشان تجيبها. طيب
بالنسبة للمسيحيين زي ما قلنا شهادات الميلاد، قسيمة الجواز، شهادة الجيش للزوج، شهادة الكنيسة. والناس قالت لي يعني ايه شهادة الكنيسة؟ شهادة الكنيسة بتقول ان انت من ابناء الكنيسة ومواظب على حضور القداسات والتناول، لو انت شماس والابن الفلان شماس، او شهادة بتقول ان الابن الفلان شماس، او شهادة شموسية من الكنيسة. يعني احنا لما بنرد يا جماعة الناس بتبقى عايزة بالظبط، انا ما اقدرش اقول بالظبط لان كل المفروض شهاده الكنيسه دي بتطلع باسلوب الكاهن، يعني مش احنا اللي بنقول له اكتب كذا، هو بيكتب اللي هو عايزه بطريقته وباسلوبه. بالنسبه لو عندك طبعا تقارير طبيه بتثبت حالتك، عندك صور مثلا لو انت متعرض لعنف او اتضربت او حاجه، عندك صور لشكلك، لو انت مثلا عربيتك اتكسرت لاي سبب من الاسباب مرتبط بقضيتك وعندك صور للعربيه اللي اتكسرت، حاجات كتير جدا يا جماعه. بالنسبه للمسلمين بتبقى شهادات الميلاد، طبعا البطايق الشخصيه المصريه برضو بنحتاجها، تبقى شهادات الميلاد وقسيمه الجواز والبطايق الشخصيه المصريه وشهاده الجيش. بالنسبه للناس اللي هم بيبقوا من فلسطين او من اليمن او من البلاد اللي فيها الحروب يا مريان زي سوريا او الحاجات دي، برضو الناس دي من حقها انها تقدم اللجوء بناء على اللي حاصل في بلدها، بالذات الفلسطينيين ستيتلس، يعني الفلسطيني انت ستيتلس، فالناس دي بيبقى من حقها ان هم يقدموا على الحماية بناء على البلد اللي هم، سواء من العراق، اليمن، فلسطين. طبعا الناس السودانيين برضو بقى عندهم حاجات كتير جدا، السودانيين كتير جدا معمول لهم، طبعا الستات بقى معمول لهم، معظم السودانيين ما كانش كلهم، معمول لهم عملية الختان. عندنا سودانيين كتير معمول لهم، تبقى قضاياهم قوية. طيب بالنسبة لاستثناءات الوان يير، ولو انت موجود جوه امريكا وعديت الوان يير، لو فيزيت سياحة نو واي الا اذا كان في سبب قهري خلاك ما قدمتش في خلال الوان يير. طب لو الفيزا التانية يا مريم زي الاف 1 والاف 2 والجي 1 والجي 2 والاي 2 هل يقدروا؟ Yeah, of course. As long as they've been here legally on a legal visa, then if you're here on a student visa, for instance, and you want to apply for asylum after being here for 4 years legally on a student visa, yes, that's possible. Or on an E2, or on any type of legal visa that allows you to remain here, yes, after 1 year you can apply for an asylum case. طيب يبقى الاستثناءات بتاعت الوان يير، لو انتوا قاعدين على فيزا قانونيه من حقكم ان انتوا تقدموا على اسايلم، او لو انت كنت على فيزا سياحه وكسرتها بس عندك سبب لان انت عديت السنه، زي ما قلنا قبل كده في الحلقات اللي فاتت، لو حد من قرايب الدرجه الاولى كان تعبان قوي، او انت كنت تعبان وفي المستشفى عندك ما يثبت حالتك النفسيه كانت تعبانه عشان اللي حصل لك في بلدك، وبرده عندك تقارير طبيه بتثبت ان انت كنت بتتعالج مع سايكولوجيست او دكتور نفسي، بتجيب لنا الحاجات دي وبنقدمها وبتبقى استثناء. احنا جالنا حاله من مكان ما كانت باراليجال اللي مقدمه لهم الحقيقه، والباراليجال عملت حاجة ان هي هم راحوا لها قبل ما يكملوا السنة ب4 شهور، وهي ما قدمت لهمش غير بعد السنة. حتى الورق الراجع، يعني لما اتكلمت معاها قالت لي الورق راجع مرتين، حتى الورق الراجع باين ان هي ما قدمتش غير بعد السنة، بس هم من حسن حظهم عندهم ما يثبت ان هم دفعوا لهم الفلوس، دفعوا لها الفلوس بتاعتهم قبل ما يكملوا سنة في البلد. يعني هم قبل 4 شهور دفعين لها الفلوس مرتين على مرتين، فعندهم الريسيتس وبإمضة المكتب. الحقيقة انا لما اتكلمنا معاها قلت لها انا مش عايزين، ما بنحبش ان احنا نأذي حد او كده، فاكتبي ستيتمنت ان هما جولك وكده، بس هي يعني دي بتبقى حاجه من حقك تقدم وقت ساعتها، ومن حقك تاخد استثناء الوان يير. لو انت رحت فعلا واتضحك عليك ودفعت فلوس واتضحك عليك، بيبقى من حقك ان انت تقدم، حتى لو انت عندك لو انت عديت الوان يير من حقك ان انت تاخد الاستثناء، لان انت كان عندك حسن نيه واتضحك عليك من حد ما. طيب ايه فايده المحامي بقى يا جماعه في الحاجات دي؟ المحامي اولا لا يمكن يسيب الوان يير تعدي، لان دي بتبقى مشكله كبيره عليه. ايه فايده المحامي تاني؟ قول لنا بالانجلش فانا اقولها بالعربي. Sure, of course. We always make sure that the paperwork that's included in your file is complete, so always making sure that you have a complete file, that's very important. Making sure that an attorney is with you during your interview is also very important, and that we're able to make sure that the interview is going smoothly, that we're taking notes just in case something happens and the case is referred to court, making sure that the translator is translating correctly,
making sure that the officer's treating you fairly. So there's many reasons why an attorney would be very helpful in this type of situation, just because it's a complicated case. It's not as simple as it might sound. طيب زي ما قلنا بالنسبة للمحامي، المحامي مهم جدا. اولا المحامي زي ما قلت في الاول مش هيسيبك تكسر، بيبقى اخد باله طبعا لان دي حاجة تضره هو شخصيا. بيحاول على قد، لو انتوا جاتولنا طبعا في ال6 شهور بنحاول نقدم قبل ما، مش بنحاول نقدم قبل ما تكسر ال6 شهور، لكن لو انتوا جاتولنا اصلا بعد ال6 شهور فلازم بنكون مقدمين الملف بتاعكم قبل ما تكملوا سنة في البلد. واحنا اللي بنبقى بنجري وبنتصل بالكلاينتس، يا جماعة لو سمحتوا الورق، لو سمحتوا كملوا عشان نقدر نقدم. المحامي مهم جدا في المقابلة، لان المحامي بيتأكد ان المقابلة ماشية بشكل فير او اللي هو عادل، ان الاوفيسر عادل معاك، مفيش تعسف من الاوفيسر تجاهك، مفيش اي حاجة نفسية بينك، يعني الاوفيسر مثلا ابيض وانت اسمر فيعاملك وحش، لا بنبقى متأكدين ان كل حاجة يعني تبقى المحامي بيتأكد ان كل حاجة ماشية تمام، مفيش مشكلة. بياخد نوتس للي انت بتقوله عشان لو لا قدر الله القضية اتحولت محكمة يبقى عندنا كل حاجة تثبت اللي انت قلته في المقابلة، عندنا نوتس باللي انت قلته، ما يبقاش فيه تضارب اقوال، ما يبقاش فيه حاجة، نبقى عارفين ايه اللي اتقال. طبعا المحامي مهم. لو في حاجة، في ناس تقول لي المحامي بيقعد ما بيعملش حاجة في المقابلة، لا المحامي بيعمل. لو المقابلة فيها اي تعسف ممكن يوقف المقابلة، ممكن يطلب السوبرفايزر، بيحصل حاجات كتير. امتى مريم بنحب نقدم على قضية اللجوء؟ اولا احنا بناخد وقت في تحضير الملف، فانا بقول للناس تعالوا، بس بناخد شهرين او حاجة يعني على ما القضية تخلص. طبعا الا اذا حد بقى جاز نقنا قبل ال6 شهور او قبل السنة بنضطر نسيب كل حاجة ونخلص له الملف بتاعه. بس كل ما اديتونا وقت اكبر ان احنا نجهز الملف بتاعك، نحط القوانين الارتكلز وكل حاجة، بتبقى احسن. بس في ناس بتبقى داخله وعايزه تقدم بعد اسبوعين او بعد شهر، هل ده صح ولا غلط؟ It's not correct, because if you're coming on a visitor visa, for instance, you're coming with a non-immigrant intent. You're coming with the intent to come to visit. If you're here in California, to go to Disneyland, to see your family, whatever it might be. But if you've just entered a couple weeks ago and then now you want us to apply for asylum, that means you had the intent to apply for asylum before you came here. So that can present an issue because you weren't clear about what your intent was when you came or when you applied for instance, a visitor visa. بالظبط يا جماعه، احنا بنفضل التقديم طبعا متاخر. عايزه اقول الحاجه الوحيده اللي بقى نحب نقدم لها بدري شويه او ما عندناش مشكله، لو في ولايات الدايره التاسعه وبتبقى قضيه FGM دي بنقدم ما بنتاخرش، بس برضو عشان الانتنشن نحب نقول لحد شهرين، شهر ونص، شهرين. لكن في ناس تانية بتبقى جايه لا انا عايزه اقدم دلوقتي، انا عايزه اقدم دلوقتي، انا عايزه اقدم دلوقتي. طب حتى لو هيضرك احنا بنفضل ان احنا ناخر التقديم شويه. يعني في ناس بقول لها الملف بتاعك خالص اهو وجاهز من كله واقدر اقدمه دلوقتي، بس بليز يعني بقالك شهر ونص فنستنى شويه على التقديم. فدايما اسمعوا كلام المحامي يا جماعه، لان في ناس ما بتسمعش وبعد كده بيرجعوا يندموا. خاصه دلوقتي احنا شايفين لوس انجلوس بدأوا يجيبوا المقابلات، زي ما قلت مش ناس كتير اللي جالنا ليهم مقابلات في شهر 6، ناس قليله وهم عارفين طبعا، هم اكيد بيشوفونا، ناس قليله واتكنسلت، زعلوا لما اتكنسلت، رجعت تاني، بدأ يجي تاني تحديد مواعيد تاني. فما احناش عارفين ايه اللي حاصل. اللي احنا عارفينه كمان ان اوفيسرز كتير الستاند باي ليست الايام دي مش بتطلب، لان اوفيسرز كتير قوي اللي عرفنا ان هم طلعوا على الحدود، طلعوهم على الحدود، ففي نقص في الاوفيسرز في مكاتب اللجوء عندنا هنا في لوس انجلوس. بالنسبه لنيويورك كانوا بيجيبوا لنا المقابلات بسرعه، دلوقتي قالوا سان فرانسيسكو بيجيبوا لنا المقابلات بسرعه جدا دلوقتي، ومش عارفين يعني حد بيكلمنا يقول لي اروح سان فرانسيسكو، ما احناش عارفين، لان مش عارفين هل هيفضلوا كده. يعني احنا اللي قدمنا لهم ما بقالهمش شهرين جالهم المقابله وداخلين المقابله خلاص. كل اللي قدمنا لهم سان فرانسيسكو داخلين مقابلات اللي قدمنا لهم الفتره اللي فاتت دي، فمش عارفين. طب انت لو انت موجود مثلا هتقدم كمان شهرين، هل هيبقى بنفس السرعه دي؟ فعلا مش عارفين ومش في ايدينا. ولو في ايدينا هنخلص كل الملفات اللي موجوده عندنا، نتمنى نخلص كله بجد. طيب مريان، عايزه اتكلم عن الناس اللي جايه من دول الخليج زي الامارات، زي قطر، زي السعوديه، زي الكويت وغيرها. هل لو الفاميلي جت هنا
دخلوا فاميلي كاملة مع بعضها، الأب والأم والأولاد، وبعد كده الأم والأولاد قعدوا لأن مش قادرين يرجعوا للدولة العربية دي تاني لسبب من الأسباب. الولاد كبروا هيدخلوا جامعات، قالوا له خلاص مش العقد بتاعك مش هيشمل الزوجة والأولاد. والزوج رجع تاني وهو معاه فيزا سياحة، هل يقدر يجي يزور أسرته تاني ولا لا؟ Yes, he can. And when he comes to say why he's coming to visit his family here. So yes, absolutely. يا تقدر تيجي وتزور أسرتك، بس لازم تقول الحقيقة. وطبعا ما تقدرش تيجي كل شهرين 3، لازم تيجي كل 5-6 شهور. عايزة أقول حاجة تانية يا جماعة بالنسبة للسفارة في مصر، اللي سمعناه واللي الناس بيقدموا على فيزيت سياحة قالوا لهم أول ميعاد دلوقتي في شهر 7/8/2022. هناك في زحمه جدا، بياخدوا الناس اللي هم اهاليهم معاهم جنسيه وعاملين لهم لم شمل وبياخدوا بالاولويات. كان عندهم مواعيد واتكنسلت عشان خاطر الكورونا، فهم اللي هم عاملينه دلوقتي ان هم بياخدوا الناس اللي كانت متكنسله وبيجيبوا لبعض ناس قليله. احنا عندنا بعض ناس جالها المقابلات بس قليلين جدا جدا، لان هم عندهم ضغط جامد، بياخدوا عدد قليل عشان الكورونا فيروس. طبعا بندمج على كل الناس، وطبعا ناس كتير تقول طب انتوا كنتوا قايلين هيخلص في سنه في سنتين. هو مش في ايدينا، ومش بس في مصر، في كل السفارات الدنيا مضغوطة خالص، فللأسف مش في ايدينا. طيب عايزة اسأل، في حد بيسأل نفس السؤال اللي بيتكرر، انا معايا جرين كارد اقدر اجيب خطيبتي من مصر ولا لا؟ No. فيزا خطوبة ما تقدرش وانت معاك جرين كارد، لازم تكون معاه، لازم يكون معاه ايه؟ Yeah, US citizen. لازم تكون US citizen عشان تقدر تجيب خطيبتك. لازم تكون شفتها. ممكن تيجي تقوليها وبعدين انا اقولها. اتفضلي. You have to have seen your fiance in the past 2 years, physically in person, not over the phone, but physically and in person. So, and text messages, airline tickets, pictures together, a receipt showing both of your names for the purchase of an engagement ring, hotel, any kind of evidence showing that you are together and you're really engaged, not just getting engaged to get your papers. طيب يبقى الحاجات المطلوبة ان انت لازم اولا تكون شفتها انتي او انت طبعا في خلال اخر سنتين، حتى لو مرة واحدة بس. طبعا زي ما مريان قالت، لازم التكست مسج اللي بينكم، اللي هي الرسائل النصية اللي بينكم، سواء واتساب، فايبر، ماسنجر، اي حاجة بينكم بتجيبها لنا كايفيدنس. لو هي باللغة غير اللغة الانجليزية بنبعتها تترجم. التيكت بتاعت الطياره اللي انت سافرت لخطيبتك بيها، الستامب اللي بيبقى على الباسبور ان انت دخلت البلد اللي خطيبتك فيها، قعدت في فندق بتجيب لنا الريسيت بتاعته، اشتريته خاتم مع بعض لازم يبقى الريسيت بتاعته مكتوب اسمك واسمها، اللي هي الفاتوره بتاعته مكتوب اسمك واسمها على الخاتم. صور مع بعض، عملتوا حفلة خطوبة، لو حد من أسركم حضر الحفلة وحابب يكتب ان هو حضر الحفلة بتاعتكم يبقى كويس. طبعا انت لو انت اليو اس سيتيزن بتكتب الستيتمنت بتقول فيها اللي هي يعني زي قصه كده صغيره خالص، ورقه او حاجه بتقول فيها بس اتعرفتوا ازاي، وان انتوا ناويين تكملوا، وبتضمن ان الشخص التاني ده في خلال 90 يوم من دخوله امريكا هيتم الجواز. طبعا لما بيتم الجواز بنبتدي نعمل بقى ورق لم الشمل اللي هو الاي 130. طيب بالنسبه للم الشمل يا مريان، الجرين كارد هولدر يقدر يقدم لمين؟ يعني لو انا جرين كارد اقدر اقدم لمين؟ For your spouse and your children, unmarried children under 21. تمام. ولو over 21 yes, but it just takes longer. هتاخد 6 أو 7 سنين. طيب يبقى بالنسبه للجرين كارد هولدر ما تقدرش تقدم غير لمراتك واولادك تحت سن 21 سنه او فوق سن 21 سنه ومش متجوزين. وحتى تحت سن 21 سنه لو واحد عنده 19 ومتجوز دي خلاص بقت مشكله. طيب بالنسبه للناس بتوع الجنسيه، لو انا معايا الجنسيه الامريكيه اقدر اقدم لكل الناس، ولكن بتاخد وقت برضو نفس الكلام. اللي هو لا مش لعمته. لا قولي لنا بيقدر يقدم لمين. So of course for your parents, اخواته, for your children, and of course the ages matter, it just takes longer. For your brother or sister that takes many years, but that's possible as well. تمام. يبقى بتقدر تقدم لمامتك باباك. مامتك وباباك بتاخد وقت قليل، يعني حتى سواء هم هنا في امريكا او بره امريكا بتاخد وقت قليل. هنا بتاخد اولموست سنه على ما ياخدوا الجرين لو هم موجودين هنا، وهم بره امريكا بتاخد لها اولموست من 2 ل2.5 سنين عشان ياخدوا الجرين ويجوا هنا بالجرين كارد.
الزوجه والاولاد تحت 21 سنه نفس الكلام، فوق 21 سنه برضو نفس الكلام. لو مش متجوز تاخد لها حوالي 6-7 سنين، لو متجوز ممكن تاخد 11 سنه. طب اخواتك لو هو مش متجوز برضو بتاخد لها 10-11 سنه، لو متجوز ممكن توصل لحد 15 سنه واكتر من 15 سنه، وبيبقى معاهم اولادهم تحت سن 21 سنه. طيب انا اخده موافقه اللجوء وعايزه اقدم لجوزي، ممكن اقدم لجوزي بموافقه اللجوء ولا لازم استنى لما يبقى معايا الجرين كارد؟ You can apply for your spouse. تقدري تقدمي لجوزك في خلال 2 من تاريخ الموافقه بموافقه اللجوء. لو هو هياخد اعانات من الدوله، او انت مش عايزه ان هو يكون تعملي له ضامن، او ان هو ما يقدرش ياخد ميديكال او كده، بتقدري تقدمي في خلال 2 وبيبقى حالته زيك بالظبط اسايلي اللي هو اخد موافقه اسايلم، سواء جاء من بره او سواء هو موجود هنا وعملتي له لم الشمل. طبعا من بره برضو ممكن تاخد لها 2، لو من هنا بتاخد لها 7 أو 8 شهور. فكل حاجه بيبقى لها حاجات معينه. بالنسبه للناس اللي بتسال على اللوتري، مفيش اخبار خالص يا جماعه عن اللوتري. هاخد شويه اسئله. ميرسي لكل الناس، ميرسي يا الاء، ميرسي يا فاتن، ميرسي يا سعد، ميرسي كلكم اللي بتقولوا منورين، انتوا اللي منورينا واحنا مبسوطين بيكم جدا. وفي حد بيقول الحمد لله على سلامتك. ميرسي. الاجراءات الجديده للحصول على رقم السوشيال سيكيورتي بالنسبه لايه يا عماد؟ عايز تسال يعني انت معاك ايه؟ مقدم لجوء، مقدم، هتاخد السوشيال سيكيورتي بناء على ايه؟ في حد بيقول انا من مصر وعايز اقدم على هجره. للاسف احنا ما نقدرش نساعدك. انت تقدر تروح اي مكتب سياحه او اي مكتب من اللي بيساعد في ملء الابليكيشن وتقدم على اللوتري السنه الجايه. عماد انا بقول لك انا مش فاهمه انت عايز تسال على ايه. I am a sub member applied for work permit pending asylum case since 28th of May. I received the SSN but still didn't receive the EAD. لا هو يبقى في حاجه approval notice sent. what shall I do؟ ادخل على الموقع يا رامي وشوف هم اصدروا لك الورك بيرميت ولا لا. هو بيقول he received السوشيال، هو اصلا كده هم ما بيطلعوش السوشيال الا اذا كان هم اصدروا الورك بيرميت. الورك بيرميت ده بيبقى يا جماعه، انا عايزه اقول السؤال ده مهم قوي. واحنا بنقدم للعملاء بتوعنا على الورك بيرميت بيبقى في سؤال بيقول هل انت عايز السوشيال يجي معاه؟ بنقول يس. ده ما بيبقالوش فورمه تانية. الناس اللي ما بتستلمش السوشيال بيكلموني يقولوا لي ايه اعملي لنا طلب جديد للسوشيال. هو اصلا ملوش طلب انا عاملاه. احنا بنبقى عاملين ورك بيرميت وقايلين عايزين السوشيال مع السوشيال ده يا جماعه، عشان الناس اللي مش فاهمانا عامل زي البطاقه الشخصيه المصريه. فلو انت ما استلمتوش بتكلم مكتب السوشيال بيدوك ميعاد وبيخلوك تملى طلب اونلاين وبيدوك ميعاد وبتروح لهم بالورك بيرميت وبالباسبور وباوراق اللجوء بتاعتك اللي هي ريسيت والفينجر برينت، وبتقدر ان انت بيدولك السوشيال او بيدوك رقم وبعد كده بيبعتوهولك على البيت. بالنسبه لك انت ادخلي على الموقع بتاع الUSCIS يا رامي، بالنسبه لك انت سوري، وشوف الكارت تم اصداره ولا لا، لان ممكن يكون جالك والبريد رجعه تاني. فبليز ادخل وتشيك، لان السوشيال ما ينفعش يطلع لما الورك بيرميت يكون طالع. لو سمحتي انا لم شمل جنسيه ريدين عربي وبعد كده هقولها لك بالانجليزي. فوق 21 سنه، غير متزوج، كيس كومبليت 3/2021، تقديم 3/2013. واو. حضرتك ممكن توضيح للناس هم شهر كام في السفاره؟ بص احنا في السفاره انا مش عارفه هم بياخدوا المقابلات شهر كام، وما انا قلت هم اخدين الناس اللي كانوا واقفين. حتى في حاجات بتبقى مكتوبه على الموقع مش مظبوطه، واخدين يا بعدها يا اخدين قبلها. لو انت فوق 21 سنه وكيس كومبليت من شهر 3 من مارش 2021 you have to wait. انت يعني عندك حاجه تانية تقوليها له؟ هو مستني الانترفيو بتاعت السفاره. في اي حاجه يقدر يعملها؟ Check the website. You can email them and see if they'll respond. بالظبط. ابعت لهم ايميل وشوف ايه اللي ممكن يتعمل. امال صليب بتقول احنا بنشكركم على المجهود. عامله فينجر برينت جرين من 1.5 سنة وطلبوا مني الاعاده انا واولادي وحددوا موعد، فلماذا سادفع مصاريف مره اخرى البصمات لاني دفعت اول مره؟ وهل اعاده البصمات بدل يدل على الجرين جاي قريب وهو جرين اسايلم مركز تكساس؟ الف شكر. طب امال حبيبي انا عارفه مركز تكساس. بصي مؤخرين جدا الجرين كاردز، وهما لما بيبعتولك طلب انك تعملي فينجر برينت تاني انت ما بتدفعلوش فلوس تاني. انت دفعتي الفيس في اول مره، ما بيطلبوش منك اي حاجه تانية وبتروحي تعملي صح الجرين كارد. لما بيطلبوا فينجر برينت تاني ما بيطلبوش. يس.
يسعد مساكم كلكم. انا خارج امريكا، معايا جنسيه، ولادي كمان من خارج امريكا يحصلوا على معونات الطيارات اللي اتوزعت على الاطفال. لا، لو انت خارج امريكا ولادك خارج امريكا مش هتاخدي حاجه من الحكومه، وهي دي مش سؤال في الهجره، بس مش هتاخدي حاجه من الحكومه، ده اللي اعرفه. فانت احسن برضو، عشان ده مش تخصصنا احنا مكتب هجره. اسالي محاسب، قولي له انا جنسيه ولادي جنسيه وبره امريكا، وهل ممكن اخد؟ محاسب يفيدك اكتر حبيبتي يا نور. كان عندي امتحان الجنسية الأمريكية وكنت خارج البلد لمدة أكتر من 6 شهور بسبب الكورونا، بمعنى لا يوجد طيران. الضابط طلبت مني دلائل تؤكد إن لم أترك أمريكا نهائي. أرسلت البيانات من أسبوعين ولسه مفيش أي رد. Okay, they asked her for request for evidence because he was outside of the US more than 6 months in the coronavirus period. And the officer asked him for more evidence and he sent it 2 weeks ago. How long will it take until they answer him? He's applying for citizenship? Yes, and he already went and made the US the interview. Yes. How long? We don't know. ما حدش يقدر يعرف صح؟ It can take long. Yeah. ما حدش يقدر. ممكن تاخد وقت قليل، ممكن تاخد وقت طويل. شكرا ليكم. بدأوا يرسلوا مواعيد جرين زوجة وأبناء تحت 21 سنة. يس بدأوا، بس الناس اللي كان متحدد لها مواعيد يا أحمد بدأ يجي انترفيوهات، بس الناس اللي كان عندها مواعيد أصلا واتكنسلت. هل أستطيع تقديم اللجوء؟ حد بيسأل ممكن يقدر يقدم على اللجوء؟ answer. Can I apply for asylum? That's it. This is the question. If you have a reason to apply for asylum. And if you are in the United States. Inside the US. لو انت جوه امريكا وعندك سبب عشان تقدم على اللجوء yes. وفي حد بعت لنا على الخاص بيقول انا عايزه اسافر امريكا، ممكن تقولي لي الاجراءات؟ لو انت بتسمعنا ما نقدرش نقول لك الاجراءات، ما بنقدرش نساعد حد في السفر لامريكا خالص يا جماعه. شكرا لكم كلكم. مقدم على الجرين من مارس 2021. عايز اعرف بياخد وقت قد ايه؟ ممكن ياخد لحد سنه، ممكن ياخد اكتر، ممكن ياخد اقل، على حسب يا مدحت. طيب لو انا كنت في امريكا فايزه وقعدت شهرين ورجعت من اسبوع لمصر، هل ينفع اسافر تاني بعد اسبوعين؟ she stayed here. No of course، لازم تقعدي شوية في بلدك، ما ينفعش تسافري تاني. على العلم فيستي هتنتهي نص شهر 9، ولا ممكن يحصل مشكلة وانا لسه راجعة؟ ممكن يحصل مشكلة لو انتي لسه راجعة، انصحك تقعدي جددي الفيزا. بالنسبة يا جماعة للناس اللي بتدخل اللوتري يقولوا احنا سنجل وهم متجوزين وعندهم اطفال، وبيجوا يكلمونا يقولوا لنا احنا عايزين نقدم على لولادنا، لمراتي وولادي، وانت قايل انك سنجل في اللوتري، اقول لك ببساطه هياخدوا الجرين كارد منك لان انت اخده بالتزوير وقال معلومات كاذبه. ما نقدرش نعمل لك حاجه، لا ما نقدرش نعمل لك حاجه تانية عايزه اقولها اخيره. الناس اللي بتقدم لجوء، عندنا ناس بتبقى سياسه وبتبقى خايفه جدا جدا جدا، يعني لدرجه ان هي بترتعش. درجه جالنا حد قبل السنه بشهر نقدم له، كان خايف لحسن مصر تعرف حاجه عنه ويأذوا اهله. يا جماعة اللجوء ده بيبقى سري ما بينكم وما بين حكومة الولايات المتحدة الأمريكية. بلدك ما بتعرفش حاجة عنك. طبعا من مكتبنا احنا ما حدش بيعرف حاجة عنك خالص. يعني لو انت قلت لحد من اصحابك بيعرفوا منك، مفيش حد بيعرف. حتى لو صاحبك جايبك لينا ابدا عمرنا ما هنقول لصاحبك انت قضيتك ايه او قصتك ايه. طيب احنا بنشكركم النهارده، واحنا مش عايزين نطول معاكم اكتر من كده، مش عايزين نطول عليكم، عايزين نبقى ضيوف خفاف عليكم. اللي عنده اسئله يكتبها، هنحاول نرد على الاسئله بعد اللايف على قد ما نقدر. بالنسبه للاسئله اللي بتجيلنا على الخاص من غير مبالغه احنا بنستلم اكتر من 200-300 رساله في اليوم، ساعات بيبقى اكتر من كده، فما بنقدرش نرد على كل الناس. على قد ما بنقدر بنحاول نرد، بس ارقام التليفونات يا جماعه احسن ان انتوا تتصلوا على ارقام التليفونات بتاعتنا، وانا هقولها لكم دلوقتي حالا ارقام التليفونات، لان الرسائل ما بنقدرش نقرا الرسائل كلها. الناس كمان اللي بتبعت على الواتس ما بنقدرش ان احنا نرد على رسائل الواتس كلها،
فهقول لكم ارقام التليفونات 949-880-6008 949-880-6008 واحنا بنحاول نرد في كل الاوقات على قد ما بنقدر. الرقم التاني 714-979-5218 مبسوطين ان احنا معاكم وتشرفنا بيكم النهارده، واللي عنده سؤال نحب نجاوب عليه. وتفضلي اختمي. Thanks. Thank you so much for joining us today. Hopefully we were able to provide you with some valuable information. We wish you a great rest of your day, and we look forward to seeing you next time. باي باي، ربنا معاكم.